وطنا غفران كربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. ارحم المولدين. مبشور محمد الغارات الله يجعل العتبة تجيك في الرباح وتجيك بالخير وتجيك بالتيسير. الله يسهل لك في العتبة، الله يجيب لك فيها الخير والبركة. الله يجعل الموالية يجيو عندك وداك الشيء اللي فوت طيب. الله يتيسع لك الدنيا والآخرة، الله يقضي غرضك وتا ولادك. الله يجعل الأولاد ما يكونش من قرن العشر في اللي ما يكونش منهم. الله يفيض خبزك ويقضي غرضك وفي مرادك. سيدة والموسيقى ما تحضرش فيها أن حال ما فيه عليكم الثور والدور الحق عليكم ويمشي مكسور. الله يفيض خيركم هايا كل شيء الناس اللي في غاليا واللي هنا. الله يجعل غرات ديالك تطيب عمرك يتحضى. الله يغلبنا عليك في هذه الزمان الايام. الله يجعل سيدي ربي يفرحك ولا في غاليا خير دعوة الله يجعلكم تغمزوا وتقواوا. الله يجعل كل خطوه مال بحسنة. والله يجعل ولادكم يصلحوا واولادكم ينجحوا ويوقف الله احلامكم ويهضم ظلامكم. والقبيله راها زينه وكتوقف والقبيله فيها الخير. الله يعطيها الخير من عند الله. الله يصلح لهم الاولاد ويمثل لهم الزاد والبلادات يقواو والحديد يقواو الكسيبات كثر والصيف يجي على الضبابه. الله يتيسع عليهم الدنيا والاخره. الله يجعل اللي حسدهم ويخليها لهم. الوليدات ديولنا اللي غايبين برا من الخارج جميع انحاء العالم الله يجيبهم بسلام. الله يتيسع عليهم ويوقف اعلامهم ويعطيهم النصر في هذوك البلاد. الله يجعل سيدي ربي يفيض خبزتهم وداك الشيء اللي نواه من تما يجيبوا لبلادنا. الله يجعلهم في الزياده محفوظين ومضمونين. هاد الاولاد اللي باقين هنا ناويين مساكن في السفر وباغيين يمشيو الله يجعل سيدي ربي يسهل عليهم. الله يعطيهم واحد المستقبل زاهر. الله يوقف اعلامهم ويهدم ظلامهم ويعطي غراضهم ويمتن زادهم. الله يسر طريقهم جميعا يا ربي يا كريم. عندنا بعيد وعندنا قريب. الله يجعل كل المستقبل يكون عندهم زهر لوليدات دولنا جميعا.
الله يجعل المتلي ما يكونش منهم، اللي واقف على شي غرض الله يقضيه، والوالدين ديولنا الله يرحمهم، الله يوسع عليهم ديقات القبور، الله يجعلهم من القبور القصور، الجماعة كاملة، الله يجعلها، الله يجعل الأموات ديالنا الله يرحمهم، عيالات ورجالة، القبيلة اللي كانت، يا رب تجدد عليهم الرحمات، وسع عليهم ديقات القبور، والقبيلة كاملة، من الطويسات للقطيع، الله يجعل قرد العش ما يكونش منهم، المتلي ما يكونش منهم، الله يجعلهم في الزيادة، النغل ما يكونش بيناتهم، الخواط ما يكونش بيناتهم، الله يصفي القلوب ويقضي الله غراضهم ويوفي مرادهم ويمثل الله زادهم. خير الدعوه استر الله والحمد لله. الحاج محمد، الحاج محمد راه فرحان بالقبيله بزاف كاع بزاف. قال لك بزاف ما قادو فرح وهو ولاده. ها هي الحاج محمد وولاده راهم كيتحماو. ها هي الحاج محمد الله يرحم الوالد، الله يجدد عليه الرحمات، وسع عليه دقات القبور، الله يجعلهم من القبور القصور، الله يرحم الاعمام ويرحم الاجداد ويرحم ذلك الشجره اللي خلات الشجره حلوه، الوالده الله يشافيها والله يداويها، الله يطبوها في الغيب، الله يجعل الرضا ديالها تكون وراكم قدامكم، الله يجيبها لنا بسلام وتكون بسلام وتكون في صحه جيده، الله يجعل طبيبها يجي من عند الله سبحانه وتعالى، لا اتى اللي شافيها ويداويها. الضرار ما يتعداش عليها. الحاج محمد الله يخلي الحاله زينه، الله يجعلك ما تخسرش لا في الدنيا ولا في الاخره، الله يدوزنا ويدوزك بلا حساب، الله يدوزنا ويدوزك بالاعراضه، الله يدوزنا ويدوزك بالرحمه ديالو، الله ينصرك نصر عزيزك، الله يوقف علامك الرضا ديال والديك وراك ولا خوياتك، الله يعاونك. الله يعطيكم الصحة والسلامة. وهيب أشياء أنا عارف ويلي أنت مالك وهيب أنا عارف وراجع معايا في الطيارة وراسي هذا بزاف هذا تسحبني ما متبعش الأحداث صافي سي وهيب الله يعطي واحد البلاصه تكون زينه، الله يعطي الاهابه من عند الله، الله يجعل سيدي ربي يعطي واحد الاهابه، الله ينصرك، الله يعزك، الله يعلي درجتك، المستقبل يكون زين، المستقبل يكون زاهر، تقرا مزيان، كناش ما يكونش في رصاص، الله يقضي غراضك، الصحيحه ما تقلش، الله يجعل الرضا ديال والديك تكون وراكم، كان رضي والدين ودرجيك، الله يجعل سيدي ربي يسهل عليك، مشاكل مدرسة ولا حرام، لا ما عنديش مشاكل. انتوما كديروا المشاكل ولا تابع السلاله ديال والدك، الله يجعل المشاكل ما تقطعش، الله يجعلك بعيد من طريقهم، الله يجعل لك وديال الخير وديال البركه وديال التيسير، الله يعطيك واحد البلاصه ممتازه، خير الدعوه استر الله. الحمد لله رب العالمين. ما يا خويا وفات حالها العيالات ها هي الحاج محمد وانتم سكايا قولوا امين وفات حالها العيالات اللي طيبوا لينا وفرحانين بالقبيله وسي عبد الرزاق والنساوات اللي راهم فرحانين بالجماعه الله يجعلهم كحوريات الله يجعل صحتهم ما تقلش الله يوقف علامهم والله يقضي غراضهم الله يمتن زادهم الله يجعل المحل كي الزاويه الخير هنا والبركه هنا والتيسير هنا الله يصلح ولادهم ويوقف علامهم ويقضي غراضهم ووفي مرادهم الله يجعل الكسيده والمصيبه ما يحضروش فيها الله يجعلهم في الزياده الله يجعل الكوزينه ما تخواش من الخيرات الله يجعلها تغويشه ما تكونش عندهم هما يفرحوا بالضيف الله يفرحوا بالقبيله الله يجعل سيدي ربي يفرحهم بعد يمشيو عندهم الله يدوزهم بالرحمه ديالو الله ينشيهم من نار جهنم ويمتعهم الله بدخول الجنه بالرحمه ديالو يا الدعوه استر الله والحمد لله رب العالمين. هذا ما يصلح ترى ما يصلح